شنو غادي يوقع الا خدينا تمره مملوءة ببذور الجزر؟ هاد الوصفة كتعالج العقم وكتساعد على الحمل. بالنسبة للازواج اللي مشاو عند الطبيب وقال لهم راه ما عندكم والو، احتاجوا فيها جوج مكونات. المكون الاول هو التمر، والمكون الثاني هما بذور الجزر او زريعه ديال الخيزو. هاد الوصفة صالحه للرجال والنساء. بالنسبة للنساء غيستعملوها مباشرة بعد يوم من انقطاع الدورة الشهرية. بالنسبة لطريقه الاستعمال، غتجيبي 7 الحبات ليك و7 الحبات للزوج ديالك، اي 14 حبه في المجموع كامل. غنحيدوا ليهم العظم اي النواة ونعوضوهم بالزريعه ديال الخيزو. كل تمره غنديروا القليل من زريعه الخيزو، بحيث يكون المجموع اللي درنا في 7 التمرات هو تقريبا ملعقة صغيرة. تاخذي انت 7 الحبات والزوج ديالك 7 الحبات على الريق. اهم شيء ما يكونش جماع اثناء استعمال هذه الوصفة. غنستعملوا هذه الوصفة فقط ل7 ايام. حاولوا نتجنبوا علاقة جنسية اثناء استعمال هذه الوصفة. بالنسبة للرجال، بالاضافة الى هذه الوصفة، غناخذوا 100 غرام من الزريعه ديال البصله اي بذور البصله، ونطحنوها ونخلطوها مع العسل الحر، ونبقاو ناخذوا ملعقة كل صباح بعد استعمال وصفه التمر. بالبنين والبنات، لجميع الازواج المتتبعات والمتتبعين ديالي.